सूरह अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लज़ीना कफ़रू वसद्दू अन सबीलिल्लाहि वल्लज़ीना आमनू वअमिलू स्सालिहाति वआमनू बिमा अला मुहम्मद वहुवल हक़्क़ु मिन रब्बिहिम कफ़्फ़र अन्हुम सय्यिआतिहिम वअस्लहा बालहुम ज़ालिका बिअन्नल्लज़ीना कफ़रू बातिला वअन्नल्लज़ीना आमनू बिल हक़्क़ि मिन रब्बिहिम वज़ालिका यदरिबु लिन्नासि अम्सालहुम फ़इज़ा लक़ीना الذين كفروا فضرب حتى إذا سخنتم فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها ذلك لمن شاء الله نصر منه ولكن ليبلو بعد والذين قتلوا في سبيل الله فلن لهم سيئاتهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم يا الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم والذين كفروا فأضل الله أعمالهم ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليه وللكافرين أمثالهم ذلك بأن الله الذين آمنوا وأن الكافرين لولا إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يطمعون من يأكلون كما طاقوا أنعام والناس ولو وكأي من قرية هي أشد قوة قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم أفمن كان على بينة ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار ماء غير آسن ونهار ومان لهم يطير وأنهار خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة ربهم كمن هو خالد النار وسقوا حميما فقطع
ومنهم يستمع إليك حتى إذا خرج عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم والذين زادهم وآتاهم تقواهم فهل يهون إلا الساعة آتيهم فقد جاء أشرها فأنى لهم إذا جاءت الذكرى فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم قلبك ومثواك ويقول الذين آمنوا نزلت سورة فإذا نزلت سورة وحكمت وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر مغشي علينا الموت فأولئك طاعة وقلوب عروف فإذا عزم الأمر فلو صدق وهلك خيرا لهم فهل عصيتم توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك لعنهم الله وسمع أبصارهم أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها الذين رتبوا على أربارهم من بعد ما بين له الشيطان ولهم وأموال ذلك يقال للذين نزل الله سنطيعكم في معاد الأمر والله يعلم إسرارهم كيف إذا توفت الملائكة يضربونها وأدبارهم ذلك بأنهم طمعوا سخط الله وكرهوا رحمة أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم ولو نشاء لأريناهم فلا عرفت بسيماهم ولنعرفنهم في لحن القول والله أعلم أعمالكم ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين من والصابرين ونبلوكم أخباركم إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول بعد ما بين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم يا الذين آمنوا الله وأطيعوا الرسول ولا تطيعوا أعمالكم إن الذين كفروا عن سبيل الله ثم ماتوا وكفروا فلا يغفر الله لهم فلا تطمئنوا إلى الصلم وأنتم عالون
والله علي ركعا ما لكم إنما الحياة لعب وله فإن تؤمنوا وتتقوا تؤتكم أجورا ولا يسأل أموالكم إن يسألكمها فينفقوا تبخلوا ويخرج أموالكم ها أنتم هؤلاء لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله غني وأنتم فقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ولا يكن أمثالكم.